السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. صباحكم مبروك ولا مساء الخير، دابا ما بقاش الصباح، دابا راه العشيه. المهم اخوان، ما نطول عليكم، مرحبا بكم في العثمانية ستور، مرحبا بكم في شورت جديد ولا reel جديد. OK، بغيت اليوم نوريكم واحد العطر اللي سميتو ماهر ليغاسي من لطافة. هانتوما كما كتشوفوا الاصدار ديال شهر 7 2024. 2024 دائما هما كيعطيو 5 سنين ديال ديك expiration ديال العطر، حيت العطر في العطور ديال لطافة كيكون maison الهمبرا ولا اصطاف كيكون la date 5 سنين ديال الاستعمال. العلامة المائية القديمة يعني ديك كتحرك قدامكم، حيت هذا الاصدار ديال شهر 7 كما قلنا، كون شهر 12 غيكون في هذاك ال code-barres لداخل. المهم راه اصلية الاخوان، الحمد لله ما كنجيبش انا اصلا شي حاجة اللي مزوره. code-barres، واللي كيعرف العطر راه هو هذا. انا ما غاديش نحل هادي صراحة، حيت كاينين شي اخوان، شي clients ديال الصفحة غادي يجيو ان شاء الله ياخذوهم، وان شاء الله فاش غنجيب quantité كثيرة منه غادي نعاود ندير معكم review. المهم انا déjà مستعملو الصيف الفايت، مستعملو صراحة، فيه الريحة ديال الحامض، الحامض الاخضر، الحامض الاخضر ماشي الصفر، الريحة ديال النعناع. الافتتاحيه ديالو كتكون صراحة واحد الانتعاش كيكون زوين. الخزامه والاناناس وال pamplemousse، يعني فاش كنشوفوا هاد الانواع هادو ديال الفواكه صافي كنعرفوا بان راه fraîche. صراحة خص يكون الجو سخون باش تحسوا بالفعاليه ديال العطر. هو البديل ديال سيدلي من Parfums de Marly. عطر راه معروف، حتى الثمن ديالو راه معروف، هذا هو البديل الاقرب ليه. وان شاء الله فاش يكون شي بديل اخر غنحطو لكم ونبوستيه. المهم لحد الان هذا هو البديل الاقرب، واللي مستعملو يكومونتي لنا في les commentaires، واللي مستعمل ما سيدلي من Parfums de Marly حتى هو يحطو لنا باش نعرفو واش vrai قريب ليه ولا لا. المهم هاد التقييمات ديال واحد العيط ديال واحد ال site هما اللي حاطين فيه بان كيشبه له. انا ما سميتوش صراحة هاد ال site لي، mais داك ال site زعما راه موثوق. المهم هانتوما كيما شفتوا ال packaging ديالو، اللي مجربو يقولها لنا. المهم العطر لحد الان نقولوا متوفر، المهم ما فيش كمية كثيره، فيه كمية قليله. المهم اللي كان باغية يتواصل معايا في الواتساب ان شاء الله، وراه كلشي موجود ان شاء الله. حتى انا جدية intense راه.